بده. اذا انت رجال اطلع. كيف؟ Stop يا حبيبي، يا عيوني، فتح لي مخك. ايه؟ ايديك هدول، اسمعني صح، بتروح هيك هلا، ترجع هيك، الكاميرا اخذتك من هون، okay؟ ليش عم تعيط علي؟ ما اعطيني مصاري انتو. لك يا حبيبي ما عم بعيط عليك، تحملني، يلا عيد، يلا يلا، يلا شباب، يلا يلا شباب نهدى، يلا اكشن. اذا انت رجال اطلع. لك stop، لك انت رح تشلطني، لك مين مسلطك علي؟ ولك فتح لي مخك، شو قلت لي اسمك؟ ذكرني شو اسمك؟ فرج. لك انت مو فرج، انت عسر. لا حول ولا قوة الا بالله، فهم علي يا فرج، بتروح بترجع الكاميرا اخذتك من هون، فهمت يا حبيبي؟ إيه؟ فهمت علي؟ ايه؟ يلا لشوف، اكشن. علي الحلال لأفلجه للمخرج، رح اتخيل حالي راكب على الحصان. اذا انت رجال اطلع. دركت دركت. Stop stop stop، شو عم تعمل انت؟ لك كم مرة فهمتك؟ لك رح تجلطني، ولك مين وصلتك علي؟ ولك بس فهمني، فهمني.